Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله. بالله عليك جاوبت تاني بالله عليك تاني بالله عليك. اسمع يا شيخ محمود، اسمع يا شيخ محمود الشيخ انور، اسمع يا حاج محمود الشيخ انور بيقرا.